يقول يلي تنشدني عن الحال من جد من عقب ما عني تغيبت مده أنا بخير ونعمة ما لها حد فضل الولي ما لها حدود انت حده الحمد لله لو اني ابنينا وبحلمي وينهده ما انت باللي جاب حلمي وهده أهم شي يموت ما بي حس سد عزي المن يبدي على الناس سده فنفوسنا عز ورثناها عن جد الكف لو متنا فقر ما نمده الا الرب من فوقنا يعطي المد اللي كسى المخلوق فضله ومده حبل الزمن يرخي على الناس ويشد كم واحد من قبلنا ماله شده طيش عباد مالهم فالعرب عد واخلى عروشه للرمك ولا شده والسيل عن مجراه ما يوقف السد لو تجتمع كل البشر ما ترد كلمة حقيقة مالنا منها بد الصدق لو يزعل الناس بد هم كتبنا بوح يقرأ وينعد ولا تركنا البحر جزره مد سلامتك.